سي دراك معنا، هاي يا سيدي. السلام عليكم. احنا لبينا الدعوة تاع حزب حركة البناء الوطني باش نبينوا التضامن تاعنا، تسمى على حسب الشعار تاعهم في بناء، في استمرار، في استمرارية في بناء الجزائر الجديدة، وحنا ندعموا هذا الشيء ورانا مع الرئيس السيد عبد المجيد تبون، وربي يوفقه ان شاء الله. وهذه يعطيك الصحة، كلام في الصواب، يعطيك الصحة.